اللهم لك الحمد أن أتممت علينا كتابك وأرسلت إلينا خير رسلك. اللهم لك الحمد على تمام القرآن، ولك الحمد على نعمة الإسلام. اللهم لك الحمد حمدا طيبا مباركا كثيرا دائما فيه. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك عز جاهك وجل ثناؤك. تفعل ما تشاء وتحكم ما تريد. اللهم لك الحمد كله ولك الأمر كله علانيته وسره. اللهم لك الحمد فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة. أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. الحمد لله فاطر السماوات والأرض. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عدد خلقك وزنة عرشك ورضا نفسك ومداد كلماتك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء وذهاب همنا وغمنا وحزننا. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مؤنسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وعلى الصراط نورا وعلى الصراط نورا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما. اللهم اجعل القرآن شفيعا لنا يوم نلقاك. اللهم اجعل القرآن والصيام شفيعان لنا يوم نلقاك. اللهم شفع فينا القرآن وشفع فينا الصيام وشفع فينا القيام وشفع فينا خير الأنام وشفع فينا خير الأنام وشفع فينا خير الأنام. اللهم إنا نسألك أن تجعل القرآن رحمة لنا ومغفرة لذنوبنا وسترا لعيوبنا. اللهم ألبسنا به الحلل وأسكننا به الظلل وزدنا به من النعم وأسبغ علينا به الفضل والكرم واجعلنا به عند النعماء من الشاكرين وعند الجزاء من الفائزين وعند البلاء من الصابرين. اللهم اجعل القرآن لذنوبنا ممحصا وعن النار مخلصا. اللهم اجعل القرآن حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. ربنا اتخذناك معينا فأعنا ولا عسرا
فانصرنا، ومعزا فأعزنا. اللهم لا تجعل لغيرك علينا سلطانا يا رب العالمين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، واغننا بفضلك عمن سواك، واغننا عمن اغنيته عنا. اللهم بيض وجوهنا يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. اللهم بيض وجوهنا يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، ولا تخزنا يوم القيامة، ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، إن عذابها كان غراما. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، إن عذابها كان غراما. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، إن عذابها كان غراما. اللهم انصف بنا يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات. اللهم سلم يوم تسير الجبال، ويوم تسير الجبال سيرا، ويوم تمور مورا، ويوم تنسفها نسفا. اللهم سلم إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت. اللهم سلم إذا البحار فجرت. اللهم استرنا إذا القبور وثرت. اللهم عفوك إذا زلزلت الأرض زلزالها. اللهم عفوك إذا وقعت الواقعة. اللهم عفوك يوم الآسفة. اللهم عفوك يوم الحاقة. اللهم عفوك يوم القارعة. اللهم عفوك عند الطامة. اللهم عافيتك عند الصاخة. اللهم عافيتك عند الصاخة. اللهم عافيتك عند الآزفة. اللهم عافيتك يوم الخروج. اللهم عافنا يوم تشقق السماء بالغمام. اللهم عافنا يوم تقلب وجوههم في النار. اللهم عافيتنا يوم تقلب وجوههم في النار. اللهم الطف بنا من سوء الحساب، ومن سوء العذاب، وسلمنا من سوء الدار، وسوء القرار. نعوذ بك اللهم من عذاب يوم عظيم، ونعوذ بك من عذاب يوم كبير، ونعوذ بك من عذاب يوم عسير. اللهم الطف بنا لطفا يليق بكرمك وفضلك يا أكرم الأكرمين، فأنت أهل الفضل وأهل الجود وأهل الكرم يا رب العالمين. اللهم لا إله سواك فندعوه، لا إله سواك فندعوه، ولا رب غيرك فنرجوه، لا إله سواك فندعوه، لا رب غيرك فنرجوه، لا إله سواك فندعوه، لا رب غيرك فنرجوه. يا من يلجأ إليه الخائفون، يا من يلجأ إليه الخائفون، يا من يهرأ إليه البائسون، يا من يأمن إليه الفزعون، يا من يدعوه المضطرون. وقفنا على بابك سائلين،
الظالمين، ولا تردنا خائبين، ولا تردنا خائبين، ولا عن رحمتك يائسين، ولا من رحمتك قانطين. واغفر لنا خطيئاتنا يوم الدين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا وتقبل دعاء. ربنا وتقبل دعاء. ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم يا ذا الحبل الشديد والأمر الرشيد، نسألك الأمن يوم الوعيد، نسألك الأمن يوم الوعيد، نسألك الأمن يوم الوعيد، والجنة دار الخلود، والجنة دار الخلود، والجنة دار الخلود مع المقربين الشهود، الركع السجود، الموقين بالعهود. إنك رحيم ودود، وإنك تفعل ما تريد. اللهم لا تصرفنا من هذا المكان إلا بذنب مغفور، وسعي مشكور، ورزق موفور، وتجارة لن تبور، إنك أنت العزيز الغفور. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا حولنا شقيا ولا محروما. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب، يا من لا يهزم جندك ولا يخلف وعدك، أعد إلينا المسجد الأقصى، أعد إلينا المسجد الأقصى، أعده سالما غانما إلى بلاد المسلمين، أعده سالما إلينا يا كريم، بلا دم ولا قتل ولا سفك يا أرحم الراحمين. اللهم أعده سالما لنا، اللهم ارزقنا فيه صلاة قبل الممات، اللهم صلاة في المسجد الأقصى قبل الممات، اللهم صلاة في المسجد الأقصى قبل الممات. اللهم ارحم شهداءنا، اللهم أكرم شهداءنا، اللهم أكرم شهداءنا، اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات. اللهم أكرم نزلهم ووسع مدخلهم، وأبدلهم دارا خيرا من دارهم، وأهلا خيرا من أهلهم، وقهم فتنة القبر وعذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا إن صرنا إلى ما صاروا إليه، اللهم اغفر لنا إن صرنا إلى ما صاروا إليه، اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم، بفضلك وكرمك يا أرحم الراحمين. نسألك ليلة القدر يا رحيم.
ليلة القدر يا غفور، ليلة القدر يا مجيب، ليلة القدر يا قريب، ليلة القدر يا شهيد، ليلة القدر يا قريب، ليلة القدر يا مجيب، ليلة القدر يا رحيم. لا تحرمنا فضلها يا الله، لا تحرمنا سرها يا الله، لا تحرمنا بركتها يا الله، لا تحرمنا نورها يا الله، لا تحرمنا فتوحها يا الله، لا تحرمنا قبولها يا الله، لا تحرمنا غفرانها يا الله، لا تحرمنا أسرارها يا الله، لا تحرمنا عطاياها يا الله. اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا واعف عنا يا كريم، اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الاولين وفي الاخرين في كل حين الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم شربة هنيئة من يده الشريفة لا نظمأ بعدها أبدا، اللهم شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا، شربة هنيئة من حوض حبيبك محمد لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم اجعله شافعا لنا، اللهم احشرنا تحت لوائه واسقنا من حوضه الكريم شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم شبع فينا كل الأنبياء، وشبع فينا كل الصالحين، وشبع فينا إمام المرسلين، سيد الخلق أجمعين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.